الليلة معادنا مع الجوكر، المضحكات الجميل، جوكر الكوميديا، أشرف عبد الباقي. تا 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 سامية أكيد هي اللي عاملة المقلب ده. في سنة 2003 قدم لنا الفنان الجميل أشرف عبد الباقي واحد من أهم أعماله التلفزيونية، وهو مسلسل حكايات زوج معاصر، اللي كتبه في حلقات منفصلة محمود الطوخي وأخرجته المبدعة شيرين عادل. وظهر فيه عبد الباقي في دور الزوج محمود، اللي بتتغير حكايته كل ليلة وظروفه اللي عايشها مع شريكة حياته، اللي لعبت دورها رودينا في حلقات وبسمة في حلقات تانية. لازم أبقى عصبي يا هانم. في أب يبقى في بيته ثانوية عامة وما يبقاش عصبي، وبعدين ده أنا مش عندي ثانوية عامة، ده أنا عندي ثانويتين عمتين، لازم أبقى في منتهى التوتر طبعا. وفي 30 حلقة بنقابل 30 شخصية مختلفة، مرة بخيل، مرة كول، مرة متردد، ومرة نمكي بيدقق في التفاصيل. طب دي خطوات كويسة لازم الواحد برضو يأيدها عشان ما ينساش فيها حاجة. أنا نمرة 1 طبعا أزور أهلك، أوكي. 2 أخطبك، نقرا الفاتحة. 3 أشبكك. 4 نكتب كتابنا. 5 نتجوز. في حاجة تانية؟ ومرات كتير بتقابله هو وسامية مشاكل زوجية زي أي زوجين معاصرين، وبيتغلب عليها طبعاً بحسه كوميدي وذكائه. بقى أنا عاملة الكبدة والمكرونة قبل الواد ما يتولد ب3 أيام. بس صراحة كبدة ومكرونة تحفة، بس يا ريت بقى معاهم كمان حتة بتنجان مخلل من اللي أمي جابتهم لنا في الصباحية. حد يجيب لبنته في الصباحية بتنجان مخلل؟ ده كان شهر عسل توم كله. مش سهل أبداً إنك تعمل كل العدد ده من الشخصيات في مسلسل واحد، بس عشان هو فنان ومبدع ومضحكاتي أصيل، عارف يعني إيه كوميديا وعارف بيقدمها إزاي. عايز أدوق بقى الأكل بتاع مراتي اللي بتنشره كل شوية في المجلة ده أنت آخر مرة نزلتي الوصفة بتاعت صينية مسقعة بقى باللحمة المفرومة بالصنيبر كده بجوز الطيب، ياه والله كنت هاكل المجلة. مسلسل حكايات زوج معاصر بيعتبر علامة لوحده في تاريخ المضحكات الجميل أشرف عبد الباقي، الأستاذ اللي ما يختلفش عليه 2.